بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال ان شاء الله تعالى اللي غنشوف فيها التتمه ديال الدرس ديال اوردر اي اوبيراسيون للسنه الثالثه اعدادي. دونك غادي نشوفوا بروبريتي 5 غادي نشرحوها، من بعد غنديروا واحد لابليكاسيون باش نفهموا مزيان اش كتعني هذه البروبريتي. دونك هنا الا جينا نشرحوا هذه البروبريتي هنا بالحروف غتجي شويه صعيبه، ولكن نعطيو امثله باعداد بسيطه باش تفهموها مزيان. دونك هنا عندنا 4 كنعرفوها انفيريور و ايكال 5. دونك هاد لو نومبر هاد لي دو نومبر 4 كنعرفوها صغر من او تساوي 5، ولكن بجوجهم كي دايرين 4 و 5 بجوجهم موجبين، يعني غادي يكونوا بجوجهم كبر من الصفر. مزيان، نمشيو نشوفوا دابا لانفيرس ديال 4 ولانفيرس ديال 5 اش بيعطينا. لانفيرس هو المقلوب، يعني غنديرو 1 sur 4 هنا غنديرو 1 sur 5. الوغ شكون ولا كبير دابا؟ شكون ولا كبير؟ دونك عندنا 1 sur 5 1 sur 4. هنايا هاد لي دو نومبر عندهم لو ميم نيميراتور، اذا غادي نقارنو اش داك اللي عنده لو ديناتور صغير هو اللي تولي كبير. الوغ غيولي 1 sur 4 كيدير كبر من 1 sur 5. الوغ هاد البروبريتي حنا درناها باعداد بسيطه جدا باش نفهموها مزيان. الا عندنا ا انفيريور ايكال بي، دونك عندنا واحد العدد صغير واحد العدد، ولكن بجوجهم كيدايرين كبر من الصفر، يعني موجبين، يعني العددين بجوجهم بوزيتيف، لي دو نومبر بوزيتيف. الوغ الا درت لانفيرس اش كيوقع على هذا الرمز؟ كيتقلب الرمز، كان هكذا غادي يولي هكذا. الا درنا مقلوب كيتقلب بحال هنايا، كان الرمز هكذا هو يتقلب هكذا. الا درنا مقلوب كيخصنا نقلبو حتى الرمز، ولكن ا كونديسيون هاد لي دو نومبر خصهم يكونوا قلنا سوبيريور ا 0. مزيان، نمشيو نشوفوا دابا الا عندنا دو نومبر نيجاتيف. نمشيو نشوفوا مثلا كنعرفوا بان موان 5 مثلا ولا موان 6 est inférieur ou égal à moins 4. مزيان، كنعرفوا بان هذا موان 6 راه انفيريور او ايكال موان 4، ولكن بجوجهم كي دايرين هاد لي دو نومبر سالبين، اذا غادي يكونوا اصغر من الصفر. اصغر من الصفر، يعني هاد لي دو نومبر كي دايرين نيجاتيف، يعني صغر من الصفر. نشوفوا دابا الا درنا المقلوب، الا درنا 1 sur موان 6 ودرنا هنا 1 موان sur موان 4 اش غادي يوقع لهذا الرمز هذا؟ هاد لو نومبر هذا نقارنو هذا مع هذا، الوغ اش هيولي هاد لو نومبر هذا هو الكبير، هيولي هو الكبير. مزيان، علاش؟ حيت عندهم لو ميم نيميراتور. اش غادي نقارنو هذا، داك اللي عنده لو ديناتور صغير هو اللي غادي يولي كبير. دونك هاد موان 6 صغر موان 4، دونك هاد لو نومبر هو اللي كبر من هذا. اذا شنو وقع للرمز؟ تغير. اذا في الحالتين معا فاش كيكونوا لي دو نومبر نيجاتيف تيتبدل الرمز، يعني هنايا لي دو نومبر بوزيتيف تبدل الرمز، دو نومبر نيجاتيف تبدل الرمز. اذا الا درنا مقلوب، الا عندنا ا صغر من بي، الا درنا لهم بجوج مقلوب كيتقلب الرمز، كيكون اصغر تيولي اكبر، ولا الا كان اكبر تيولي اصغر. نمشيو نشوفوا دابا واحد التمرين تطبيقي باش نفهموا مزيان هاد البروبريتي هادي. مزيان، دونك A et B sont de nombres réels, tels que, donc on a B est supérieur ou égal à racine de 5, on a A est supérieur ou égal à 3 sur 5. Très bien. Je vais vous d'abord la question. Donc montrons que A sur B est inférieur à 1 sur racine de 5. Je vais d'abord bien l'ouvrage. Donc on a نطلقوا من اش؟ غادي نطلقوا من B، حيت حنا غرضنا فاش في B نبينو هادي. On a B est supérieur ou égal à racine de 5. Alors, on dit d'abord le مقلوب. Alors, إلا درنا 1 sur B اش يولي هاد الرمز؟ غيولي بحال هكذا، غيتقلب، غيولي بحال هكذا. دونك حنا بينا القاعدة الأولى هادي. مزيان، نمشيو نبينو الثانية، نبينو هاد 1 sur A. دونك غنكتبو لهم هنا on a، غنطلقو من A، عندنا A كي دايرة A est supérieur à 3 sur 5. Alors اش غنديرو هنايا؟ هنا غنديرو المقلوب، غنديرو الوغ إلا درنا 1 sur A اش يوقع لهاد الرمز؟
قلنا غيتبدل كان هكا غادي يولي هكذا ولكن حتى هنايا غنديرو المقلوب ديال هاد لا فراكسيون هادي هي 3 sur 5 المقلوب مزيان. هنا اش غنديرو المقلوب ديال 3 sur 5 هي 5 sur 3 هي 5 sur 3 غتولي عندنا هي 1 sur A est inférieur à 5 sur 3. دونك احنا وصلنا المطلوب احنا بينا بان A 1 sur A est inférieur à 5 sur 3. الا لاحظتوا معايا هنا فاش درنا المقلوب كيتبدل هذا الرمز كان هكذا ولا هكذا كان كيشوف ليه ولا هكذا. هذا حتى هو فاش درنا لانفيرس اش دار حتى الرمز تقلب كان هكا وولي هكا. دونك هذه هي القاعده اللي تبقنا مزيان. واش نشوفوا دابا نبينوا بان 1 sur AB inférieur ou égal à 5 sur 3 racine de 5 نبينوها. دونك نبينو بقاتينا هاد الاخر هادي نبينوها. دونك نبينو هاد الاخراني. دونك montrons que donc 1 sur AB est inférieur à 5 sur 3 racine de 5. دونك اش نكتبو هنايا نكتبو اون اش عندنا في المعطيات عندنا هادي وهادي بيناهم بجوج وصلنا ليهم غنكتبو ليهم اون 1 sur B inférieur à 1 sur racine de 5 et quoi et 1 sur A est inférieur à 5 sur 3. Donc هنا راه لا كونديسيون محققه انايا راه A و B راه ديجا A اكبر من صفر و B راه اكبر من صفر يعني يخالف الصفر. علاش؟ لان A supérieur à racine carrée de 5 و B donc B supérieur à racine de 5 و A supérieur à 3 sur 5. مزيان. اش غنديرو دابا؟ عندنا هذا وهذا الوغ حنا اش بينا A و B اشنا هي 1 sur AB اش كتساوي؟ هي 1 sur A fois 1 sur B بحال هكذا. يعني غنضربو هذا في هذا inférieur à هذا في هذا. Donc puisque les nombres sont positifs هذا positif وهذا positif وهذا النومبر positif وهذا النومبر positif alors ممكن نضربو هذا في هذا اصغر من هذا في هذا. دونك شنو نضربو دابا؟ غنديرو alors 1 sur B fois 1 sur A est supérieur غادي يبقى هذا الرمز هو علاش كاين الاعداد موجبه. دونك كتعطينا هي 1 sur racine carrée de 5 fois 5 sur 3 فاش تولي عندنا. دونك الا ضربنا 1 fois 1 غتعطينا هي 1 B fois A هي BA ولا هي AB. دونك B fois A هي AB حيت B fois A هي A fois B هي AB مزيان. اش غتعطينا هنايا؟ نضربو 1 fois 5 هي 5 البسط في البسط المقام في المقام 3 fois racine de 5 هي 3 racine carrée de 5. احنا بينا بان 1 sur AB est inférieur ou égal à 5 sur 3 racine de 5. اذا حتى هنا غادي نكونوا كملنا لا بارتي هاد لا بارتي هادي ونتشوفوا ان شاء الله تعالى في فيديو اخر باش نشوفوا لا بروبريتي 6. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.